السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من السلسلة نتاع ال PHP. Donc في هذا الفيديو نتعرفوا على les fonctions نتاع change character اللي هما string. Donc اش نمشي ندير؟ نمشي نصاوب واحد ال fichier جديد نتاع ال PHP اللي نسميه string.php. Donc ما حدنا عندنا ال PHP، خاصنا هو لابد نكتبو ال syntaxe نتاع ال PHP. وكيف ما قلنا، الا كان عندنا HTML خاصني ولا بد نسد ال PHP. ما كانش عندنا HTML، نخدم كل هو ال code PHP بلا ما نسد كاع la syntaxe نتاع ال PHP. Donc هنا غادي ندير واحد ال variable، غادي نسميها text ونعطيوها hello world. الا بغينا نشوفو ال résultat، تنمشيو localhost، واضح؟ localhost slash السمية نتاع ال dossier نتاعنا slash سميه ال fichier. ممكن actualiser هنا، غادي يعطيني ال fichier بانه كاين. الا بغينا afficher هاد ال texte، تنجيو تنديرو echo وتنديرو $text اللي هي ال variable، داكشي اللي شفنا في الفيديو اللي فات. Donc دابا يت afficher لينا hello كما تنشوفوها هنا. Donc غادي نبداو باول fonction، وغادي نجي نديرو str to lower. Donc str to lower هي واحد ال fonction تيكون عندنا في وسط منها واحد string change character. Donc هادي fonction مقاده بال PHP مصاوبه. Donc هنا اش كتعطينا؟ عطينا str to lower make a string lower case، donc ترجع لنا ال texte كله هو minuscule. Donc هنا عندنا hello H majuscule، world majuscule. Donc انا جيت قلت ليه $text، انا تنحط ال texte نتاعي اللي بغيت نشوف ال résultat نتاعو. غنزيدو هنا واحد br، ال concaténation تاع br، وغادي نجيو نلقاو hello world. Donc غن afficher وها بعدا عادية في الاول، $text br. br اللي هي break line، تترجعنا للسطر وشفناها في ال HTML. Donc هذا هو ال texte نتاعنا الاولاني، وهذا هو ال texte نتاعنا بال fonction str to lower. Donc str to lower تترجع لي ال texte minuscule. نشوفو تاني وحده اللي هي str to upper. str to upper تترجع لي ال texte make a string upper text، تترجع لنا ال texte majuscule بحال هالشكل، ترجع لنا كلها majuscule على حسب كيفاش بندخل ال texte، واش minuscule ولا majuscule. Donc ندوزو لل fonction الاخرى، تتسمى لينا ب str len. كلهم هادو تتكون عندنا في وسط منهم string اللي هي change character. Donc str len تتكون عندنا في وسط منها واحد change character. str len تتعطينا ال length نتاعنا. ال length هو العدد نتاع الحروف في واحد le mot ولا في واحد ال phrase. Donc بحال دابا عندنا hello world، غادي يقول لي شحال فيها من حرف؟ 11. تاني تنحسب، تلقى واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، l'espace تاو تيتحسب هو ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11. داكشي علاش عطاني هنا 11. Donc hello world فيها 11 الحرف. L'espace تاهو كيما قلنا تيتحسب لنا بانه حرف. تلينا مزيان. غادي ندوزو لل fonction الاخرى اللي هي str rev. str rev تتعطينا ال texte reverse، زعما مقلوب. Donc بحال دابا هنا عندنا hello world، بغيت تبدا لينا دابا حتى هي الاولى، بغيت تكتب لينا hello world مقلوبة بحال هاد الشكل، hello world. Donc rev تعطينا ال texte نتاعنا reverse، مقلوب. عندنا ال fonction اخرى. Donc هادو كلهم اللي شفنا حتى لدابا عندنا فيهم غير élément واحد، texte texte texte. عندنا str pos، تتعطينا كما قلنا هنا، تتعطينا find the position of the first occurrence of a substring in a string. زعما تنشوفو واحد ال positionnement تاع واحد ال élément كيف ما كان، soit phrase، soit mot، soit حرف واحد. str pos فيها جوج تاع الحوايج. فيها الاولاني تنجيو فين بغينا نقلبو، الثاني علاش بغينا نقلبو، بحالاش. بحال دابا نقلب على L، donc L تيجي تحسب ليا هو الحرف الاولاني 0 1 2، هادي عطيني اوتوماتيك في ال résultat 2، حيت الحرف الاول تيعطيه هو 0، تيحسبوه ب0. ولكن الا جيت قلت ليه هنا L الثانية اللي فيها O من موراها، غادي يعطيني 3 بحال هادشي. ونقدر نعطيه حتى ال phrase كلها، هي نعطيه word بحال هكا، و تيقول لي ال position نتاعها كما قلنا 0 1 2 3 4 5 و جاتنا في 6. عندنا les str word count فيها بارامتر 1، donc هاد البارامتر 1 هادي تحسب لينا على حسب ال word count. ال word هما les mots وال count هو العدد نتاع les mots. شحال عندنا فيه ال word؟ عندنا 1 2، اوتوماتيك هادي عطينا 2 اللي هما 2 نتاع les mots، الاول مع الثاني. donc هادي تعطينا شحال عندنا من كلمة فوسط ديك ال texte نتاعنا. عندنا élément الاخر اللي هو str replace، تنجيو تشريت ال with replace ولا replace. replace فيها ثلاث الحوايج، فيها ال élément اللي عشان نقلبو، باش بغينا نقلبو test، فيها ال élément علاش تنقلبو وباش بغينا نبدلوه وفين بغينا نبدلوه. donc بحال نعطيكم مثال بسيط، هنا بغينا نرومبلاسيو hello، باش بغينا نرومبلاسيو hello غادي نديرو bonjour، غادي نرومبلاسيو hello bonjour. والثالثة هي فين في ال variable اللي سميتها text بحال هذا الشكل، باش نتجي ال résultat تتبدل ليا hello bonjour. ولا جيت لهنا عاودت نفس ال fonction، قلت ليه بدل ليا O ب Z، بدل ليا O ب Z dollar text اللي هي hello world، فين ما عندنا ال O تنوبلاصيها لينا ب Z. عاد عندنا echo str repeat، str repeat. donc str repeat من سميتها تتعاود لينا، فيها جوج نتاع les paramètres، فيها élément اللي بغيت نعاود وشحال من مرة بغيت نعاود. بحال دابا بغيت نعاود ديك hello world اللي هي dollar text ونزيد عليها واحد br باش ترجعنا للسطر، بغيت نعاودها 5 المرات. غادي نجي لهنا غادي نلقى معاود ليا، نسينا point virgule في الاخر، PHP ولا بد من point virgule، الا ما درتش point virgule غلط في الاخر. طاق بغيت نبلاصي لي، بغيت نكتب ليه hello world 1 2 3 4 5، قلت ليه 50 وبغيت نكتبها 50 مرة. donc واضح حتى لهنا. هاد عندنا اخر fonction، اخر fonction نديرها على شكل variable نسميهم languages، غادي نديرو هنا html virgule css virgule javascript virgule php virgule mysql. donc هاد ال fonction الاخرى نتاع chaîne caractères تتحول لينا واحد chaîne caractères ل tableau. كيفاش؟ غادي نسميه new ا، وغادي نديرو باش نحولوها لطابلو تنديرو واحد ال fonction سميتها explode. explode فيها جوج نتاع الحوايج، فيها separator باش مسيبارين شنو هو الحاجة اللي بغينا يعزل منا وكيفاش يحولها ل tableau. donc بحال دابا حنا بغينا كل élément في هادو يكون عندنا في tableau ب index بوحدو، اش اللي عازل كل وحده هي ال virgule. donc انا نجي بحال هكا virgule من مورا فين في dollar languages، وحيت هذا الطابلو ما يمكنليش ندير ليه ايكو، خاصني نافيشيه print r وندير ديك الساعة new r بحال هذا الشكل point virgule في الاخر تتحول لينا ل tableau. donc تنتمنى يكون هاد les fonctions واضحين، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.